ثلاثة أبد لا تنساهم، اللي أمنت بيه وخانك، هذا لا تنساه، لأن الخانك مرة يخونك مرة ثانية. الثاني الخذلك ساعة الشدة، هذا لا تنساه، لأنه اللي ما تلمس منه موقف ساعة الشدة، شو تسوي بيه أنت بساعة النفاه والرخاء؟ ما تحتاج. والثالث اللي يتآمر عليك وعلى دينك وعلى مجتمعك. آبائنا علمونا أنه اللي يخون الوطن خائن، وإحنا اليوم نعلم أولادنا مو بس اللي